مرحبا بكم معنا في حياة السياحة والاكتشاف. هذه المرة نحن بين عالم الرعب. ستكون معنا هذه المرة من أحسن الكلاب في الاكتشاف والمغامرة من ولاية عنابة. سنكتشف من أكبر الأنفاق والمناجم المعزولة والمجهولة. سنرحل بكم إلى عالم الأنفاق والمناجم، ابقوا معنا. السلام عليكم، مرحبا بكم. رانا حاطين الرحال بولاية عنابة. هذا المرة رايحين نكتشفوا نفق مجهول ومعزول، يعني مع المرافقين وراني مع أحسن المرشدين في السياحة لولاية عنابة، وكذلك راهي في المرافقة تاعي الكلبة. نخبركم هذا النفق ربما هو من الحقبة الاستعمارية، مجهول ومنسي، ورايحين نكتشفوه إن شاء الله. يلا نتلاقاو من بعد. أول دخلة تاع النفق مازلنا ما وصلنا لهاش. يلا دوك نروحو نشوفو. هذا هو النفق إن شاء الله اللي رانا رايحين ندخلوه ونكتشفوه فيما بعد بإذن الله. بقوا معايا. المهم هذا هو التينال، شغل يبان الله يبارك ما شاء الله. هذا التينال هذا رانا داخلين نكتشفوا déjà، رانا في الوسط هنا، يعني مع المكتشفين ومع المرشدين السياحيين ومع الكبا. بصح هو مازال طويل، حنايا هذه هي الدخلة تاعو كما كنتم تشوفوا، بصح حنا مازلنا ندخلوا. يلا رانا داخلين نكتشفوا. راكم تشوفوا حتى هذا هو السطح تاع التينال. ها هي الكلبة معنا الجهاز، ورانا مكملين الدخلة. حنا خايفين على كاش حاجة تبان، بصح الله يبارك. هاو جاب لي ربي راه مبلعها هنايا، مقاسمينو هنايا، دايرين له واحد الأعمدة هنايا. اش كاين ثم؟ هنا كاين مداخل، بصح واحدة وبعيد مازال يهبط لتحت، وهذا مغلق هنا. يستخرجوا به هذا. هذا واش كاين هنا؟ مصعد. والعمق تاعو شحال؟ ضويلي تحت، ضويلي شوف العمق تاعو تقدر تقول اكثر من 20 متر. هذه شو دخلها من جهة هذيك مبلعه، هذيك الدخلة هذيك مبلعه. المهم حنايا كما راكم تشوفوا رانا في وسط التينال هنايا، رانا في وسط النفق اللي مجهول ومنسي على الانظار كما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا الله يبارك، يعني عندي بزاف ما دخلتش الانفاق المجهولة والمنسيه في الجزائر، ولكن الحمد لله رانا اكتشفنا هذا النفق هذا. كما راكم تشوفوا رانا في المرافقة تاعي الكلبة والاخوين، يعني الله يبارك ما شاء الله. يلا نزيدو نكملوا الجولة الاستكشافيه. كما راكم تشوفوا حنايا دركا رانا تشوفوا راني مع الكلبة ومع الاخوين هنايا. حنا ماشي ما لقيناش، لقينا طريق ولقينا يعني عده جهات تدل على انه كاين مداخل هنايا في هذا النفق هذا، بصح حنايا رانا مكملين ان شاء الله. لقينا هنايا مدخل هنايا ولكن مغلوق، يعني حنا رانا مكملين الجولة الاستكشافيه تاعنا. يلا.